أهلا بكم متابعي تعلم قواعد اللغة الفرنسية مستوى الديبيتون في الدرس الثاني والثلاثون 32. هذا الدرس سنتعلم فيه كيف نعبر عن المقادير، يعني بمعنى كيلو، 1 كيلو، 2 كيلو من أمر، من شيء ما، من غرض ما. beaucoup de كتير، pas de ما في شيء، ما عندي شيء. يعني la quantité exprimée، التعبير عن الكميات. فمثلا بقول 1 لتر de lait، لتر من الحليب، 1 لتر de lait، 1 لتر de. beaucoup de beurre، كتير زبدي، تعبير beaucoup de. pas de farine، ما في طحين. لدينا في الصورة de l'eau، ماء عم يتدفق، de l'eau. de la farine، de la farine القمح. du soleil، اتفقنا على ان du هي de l'eau. du soleil الشمس. طيب قول un verre d'eau، هون ما يعني نتدفق، ما عندي تحديد الكمية، لكن هم بقول un verre d'eau، un verre d'eau. 1 كيلو de farine، كيلو طحين. pas de soleil، ما في شمس. إذا هنقول de تحل محل du، de la، des. avec. نحن عادة قلنا الاسم لازم يسبقه أداة le. وإذا كان عندي تحديد كمية بقول de، du أو de la أو des. عم نقول هون de لحالة تحل محل هل du و de la و des. كيف؟ إيمت les quantités exprimées، بس بدي أعبر عن كميات، بقول 1 كيلو de sucre، ما بقول 1 كيلو de le sucre، نو، دغري بتيجي de والاسم، لأنه قبلها اجت تحديد كمية. 1 كيلو de sucre، 100 غرام de sucre، إذا هو ما عاد استخدم article. 3 morceaux de sucre، 3 قطع من السكر، و100 غرام de sucre، 100 غرام من السكر. كما إنه أيضا beaucoup de sucre، كثير سكر، un peu de sucre، assez de sucre، يعني كفاية، حاجة كافي. قليل، كثير، قليل، كافي. أو إذا بدي أعبر عن كميات زيرو، ما في عندي ولا كمية، بقول pas de sucre، plus de sucre، ما في ولا سكر، في سكر كثير، jamais de sucre، أبدا، ما أبدا ولا سكر. jamais يعني أبدا، مطلقا ما في سكر. ف ما في، أما الجميع قاطع، يعني ما في قاطع. فهمنا شو معناتها دو رومبلاس دو لا، لأنه قبل الاسم لأنه في ارتيكل، في عندي ارتيكل لا. بحالة أنا إذا كان عم بحدد كميات ما بحتاجها دغري، لأنه هون الفرق الحين بالعربي بنسميها مضاف. يعني 1 كيلو دو كوا، كيلو من شو؟ من دو سكر، كيلو من السكر، كيلو سكر، مشان تحدد كيلو أي شيء. فهون بهالحالة بستخدم article. أيضا بقول beaucoup de livres، كثير كتب، pas de sel، ما في ملح. ما بقول beaucoup des livres، de، beaucoup de، دائما beaucoup de، un peu de، assez de، pas de، jamais de. أيضا إن de remplace de la، de la، des. أيضا du، de la، des ou de résumé. إذا عم نقول هلا الدي والدلا والدي والدو
أو الدو والدو كلها ملخصة بشكل كيف بلخصها؟ هي بتعبر عن quantity non exprimée، يعني عن كميات غير محددة. تكون عندي كميات غير محددة لكن أخذ قطعة منها، أنا جزء منها. دي أوري بدي شوية سكر، بدي شوية رز، ما بينعدوا. non exprimée إذا الكمية ما أنا محددة لأنها ما بتنعد، فأنت أخذي جزء منها بارتيتيف. فالسؤال عن هالكميات هاي بصير كوا، فريبون du sucre, de la sucre et des riz. إذا السؤال عن كميات غير محددة بيكون بكوا. أما إذا كميات بتنعد ومحدودة فالكيستيون كومبيان، فبصير الريبونس 1 كيلو دو بوكو دو با دو. إذا الدو هون حددت كميات معروفة باستعمال دو. أما بستخدم دو دو لا، بقول أنا عندي ريبون مثلا بقول un peu du riz، un peu du. إذا استخدمنا مثلا un peu du riz، أو je veux du riz، je veux du chocolat، je veux des viandes، أو il y a du du sucre du chocolat. مثل ما شفنا بتاعة الجاتو بالدرس السابق، il y a du il y a de là il y a comme ça. فكانت عم أقول عن كوا لأنه محدد الكميات، عم بوصف قطعة الجاتو، فكان السؤال بكوا بتكون دي de la partitif، بنسميها partitif، جزء من كل partitif. أما تقول عند الكميات محددة فالسؤال بيكون combien، فبصير 1 كيلو دو. إذا دو من أجل كميات محددة، دي دو لا دي كميات partitif غير محددة. هون سكر ما بنقدر نعده، لكن قلت أنا بوكو دو سكر، هون صار عندي حقيقة كومبيان، عم بقول بوكو حددته للسكر. أما هونيك قلت بدي شوية سكر، شو أنا عارفة هي معلقة معلقتين، هل قديش بدي جزء من كل. أما هون محدد ان بو واسي دو وبوكو دو. إذا الدرس كله بدور حول دو، استخدام دو من أجل التعبير عن كميات. بنوب محل الارتيكل ما عاد في حاجه، وقت بكون عندي حددت الكميه ما عاد في حاجه للارتيكل، وبالتالي بصير عندي بستخدم بس دو. تعلمنا عده كلمات كيف اعبر على كثير، قليل، كافي، او ابدا ما موجود. ايضا كيف نسال اذا كان عندي كميات محدده بدي اقول كومبيان. اما اذا بقول مثلا سكر ما محدد بقول كوا، بقوم بيقول لي مثلا والله معلقتين. ساعتها بتطلب مرة ثانية كوا. ريبون مثلا je veux du sucre، je veux de la sucre، بعدين بقول له combien، يعني أنا بريد أو جيم، وقت جيم ما بستخدم الجيم بالسكر. أما j'achète du sucre، j'achète de sucre، j'achète de sucre، en tout cas après du sucre. بعدين بقول له combien، الجواب بعده بيجي السؤال combien. إذا أول شيء بحدد الكمية، بعدين بدي أحدد كمان قديش، إذا بدي أعرف مقدارها أكثر un peu أو un كيلو أو خمسة. درس فيه شوي من يعني شيء جديد نتعلمه، في التعبير عن الكميات. نعم. يعني درس مفهوم ما صعب إلى حد ما، بس استخدامه جزء اعتياد على استخدام الصيغ هي التعبير. 1 كيلو دو، بس نحط درب بيجي بعد الاسم. ننتقل إلى التمارين إكزرسيس. كالعادي عند التمرين الأول دائما في عندنا مثال محلول على نمطه، كومبليتي ليبرمون بحرية، وعمل جمل فيها استخدامات لكل هالارتيكل. الثالث حط أسئلة وجاوب.
طبعا هو في به يعرف مذكر ومؤنث، يعني بيستخدم دي ولا دي لا ولا دي. بعدين عندي التمارين الرابعة ما يتناقض إلى الجمل، في عندي مجموعة من الكلمات حاول طالعة اتعلمها، شيء تعلمته سابقا بس في شيء بتعلمه بكل درس. أيضا نعمل جمل في استخدام ترو دو باس با اسي دو خمسة، بدون ليست دو برودوي بدون كميات، كوي افيك كميات، يعني كوا ايكون. حل التمارين رح نلاقيه في الدرس 32. انتهى الدرس، أتمنى لكم أطيب الأوقات، إلى اللقاء في الدرس القادم.